اخوان شوفوا معايا على ديفويات، هادو الديفويات اللي يهبلوا. شوفوا معايا ها انتم الاخوان، هذه السيارة هذه رونج روفر ايفوك، فيها واحد المشكل ديال الزديح. شو la boîte كي كدير، ها اسمع اسمع دف، كتحس بواحد الزدحه، كتحس بحال la boîte ما راش دير، ما راش débrayer. وهي المشكل ماشي ما عندوش في la boîte وما عندوش في هذا ال sélecteur وما عنده défaut حتى في شي حاجة، عنده واحد défaut اللي بسيط. شوف معايا في ال diagnostic ها شنو كتعطي. ها انت كتقول لك circuit tension de la batterie، كتقول لك بلي la tension ديال ال batterie طايحة، batterie de mémoire هو اللي كتقول لك راه فيه المشكل. والغريب في الامر السيد قال لي هذا ال batterie الثالث، هو يبدل ال batterie الثالث وباقي le même problème. تبع معايا خويا العزيز ال défaut اللي عند هذا السيد واللي دايرو كحل الراس. تبع معايا la vidéo، وما تنساناش بقلب اشتراك، commentaire زوين، abonner القناة باش يوصلك كل جديد، وما تنساش تبارطاجي المعلومة مع الاصدقاء ديالك. يلا نشوفوا المشكل فين كاين. ها حنا غادي نحلوا الباب، سمحوا لي خصنا نولي مليح. شوفوا معايا اصاحبي راه مشكل هذا الشيء هذا اللي راه يوقع، والله الا مشكل كيلقى بحال هاد المشاكل هاد. شوفوا الاخوان ال batterie هو هذا ياك، شوف معايا هاد ال fiche هذا كيكون ال batterie ديال هاد d'origine كيكون فيه fiche صغير، هذا fiche كبير. شوف معايا ال fiche كاع ما راهش متوشي، راه غير الميكا. ها شوف هذا غير الميكا اللي راها متوشيه. شوف fiche هذا fiche صغير وهذا fiche كبير، هذا غير الميكا اللي راها توشي هنا، ما راهش كاع متوشيه ال batterie. هي متوشيه تسنى منا ما متوشياش كاع، لحقاش علاش ال fiche كي يتزعزع يطلع له ال message تبقى تزدح له la boîte. يلا بارطاجيو لي هذه المعلومة هذه. شوف صاحبي، شوف حاجة بسيطة تخليك تهبلك في السيارة، تخليك تحماق. يلا تبارك الله عليكم.